الحسن يا علي. مفلج ثغرك أم جوهر ما شاء الله، ورحيق رضابك أم سكر، قد قال لثغرك صانعه إنا والخال بخدك أم مسك، نطقت به الورد الأحمر، أم ذاك الخال بذاك الخد فتيت الند على مجمر، عجبا من جمرته تبكو وبها لا يحترق العنبر، يا من تبدو لي وفرته في صبح محياه الأزهر، فأجن به بالليل إذا يغشى والصبح إذا نعم أسفر، قد قال لثغرك صانعه ارحم أرقا لو لم يمر بنعاس جفونك لم يسغر، تبيض لعينك عيناه تبيض لهجرك عيناه، حزنا ومدامعه تحمر، يا للعشاق لمفتون يهوى رشع أحور، إن يبدو لذي طرب غنى أو لاح لذي نسك كبر، آمنت هوى بنبوته وبعينيه سحر يؤثر، قد قال لثغرك صانعه مولاي يا علي، سودت صحيفة أعمالي ووكلت الأمر إلى حيدر، هو كهفي مني وبالدنيا وشفيعي في يوم قد تمت لي بولايته نعم جمت عن أن تشكر، لأصيب بها الحظ الأوفى وأخصص بالسهم الأوفر، هل يمنعني وهو الساقي أن أشرب من حوض نعم الكوثر، أم يطردني عن مائدة وضعت للقانع والمعتر، قد قال لثغرك صانعه إنا قبل علي ما صار بعد وصار، قبل علي ما صار بعد وصار، تعال الباب وبكل شوق، قبل القبلة خلته يا ناس، قبلة وتركع من يمر حمية صلوات قبل علي ما صار بعد وصار، قبل تعال الباب وبكل شوق،
القبلة خلته يا ناس قبلة وتركع من يمر حمية صلوات وسلما يطيور العشق صوا وسلما أنا حاير أنا أشد من وسلما إذا عمار بن ياسر نعم وسلمان عجزوا عن وصف حمية صلوات خادم لعيونك عين خادم وسلمان يا طيور العشق صلوا وسلما انا حاير انا اشد من وسلما اذا عمار بن ياسر وسلمان عزوا عن وصف حمية صلوات جاهزين؟ وما تعبتوا 3 مرات صيح يا علي يا علي يا علي يا علي يا سامع الصوت صل على النبي أول محمد وابن أنا أسمع جواب عالي لكن هذا الحشد ما شاء الله وهذا التوفيق بقرب أمير المؤمنين مو هذا يعني مو هذا صوتنا مو هذا عددنا لا تسمع الصوت عالي وتسكت تعتمد على غيرك لا جاوب وياهم اليوم بيعة حضور بيعة ومحبة لأمير المؤمنين علي بن أبي طالب الجواب إلى مو إلي خلي الفرحة تظهر بصوتك يلا يا سامع الصوت أول محمد وابن عافية يا سامع الصوت صل أول محمد وابن الله يا بالفضايل علي يا بالحسن يا بالفضايل علي يا بالحسن يلي إلى الهادي راسل البدن يا أعلم الناس على مر الزمن يا أعلم الناس على عليه يا قاسم النار والجنة يا علي يا قاسم النار والجنة سامع الصوت يا سامع الصوت صل أعلى سامع الصوت يا سامع الصوت صل أول محمد وابن يا سر الوجود يسر واحد أحد يا كله أسرار ولا مثل وجد ما مثله في الناس بالكعبة ينولد يا أغلى من روحي وأحبابي وأهلي يا أغلى من روحي وأحبابي وأهلي يا سامع الصوت راية محمد نبينا رايته راية محمد نبينا راية محمد نبينا رايته وما تعدل الناس الحيدر ضربته لا سيف لا سيف ولا غيرك فتح لا سيف لا سيف ولا زينة الجلاس بذكرك يا علي زينة الجلاس بذكرك يا
سامع الصوت يا سامع الصوت وابن يا سامع الصوت الأول محمد وابن الله حازم الأحزاب إمام البررة حازم الأحزاب إمام البررة أنا اللي سميتني أمي أنا اللي سميتني حبنا اللي ينجينا دنيا وآخرة ونورد على الحب يروينا عليه ونورد على الحب يروينا عليه يا سامع أول محمد وابن الله الله يا سامع الصوت أول محمد وابن علي علي حازم الأحزاب إمام البررة أنا اللي أنا اللي سميتني أم حب ينجينا دنيا وآخرة ونورد على الحب يروينا عليه ونورد على الحب